هاي للجميع، مرحبا بكم في قناة Cooking with جيجا. هاي للجميع، مرحبا بكم في قناتي. ان شاء الله تكونوا كامل بخير وصحتكم بخير. نقول لكم بمناسبة حلول رمضان، نقول لكم صحة رمضانكم، ان شاء الله تعقبوه بالصحة والهنا يا ربي وبالخير وبركة. ما تنساوش ديروا like و share و subscribe وتبارطاجيو هذا الفيديو اللي تعم الفائدة. في هذا الفيديو حبيت نشارك معكم القضيان تاع رمضان. ما تنساوش ديروا like و share و subscribe، وشكرا على les abonnés اللي جاو جداد، مرحبا بكم. وما تنساوش تشاركوا في القناة وتتابعوني في المواقع التواصل الاجتماعي، ومازال عندي فيديوهات راني ندير فيها المونتاج، واستناوني في رمضان راح ندير فيديوهات بزاف تاع السهرات، كيفاش نجوز السهرة تاعي مع la famille، الخرجه، يعني بزاف الصوالح. نتوما غير like و share وال comment، وما تنساوش تتابعوني في التيك توك والانستغرام وسناب شات، مثلا ندير فيديوهات بزاف. هنايا شريت تشينا. Alors كاين تاني لمحبين المكياج ولا voilà. نتمنى يعجبكم هذا الفيديو، وثاني استنونا في رمضان كما قلت لكم راح نبارطاجي معكم بزاف الاشياء، السهرات والخرجات وحتى الطياب اللي طيبته وكل شيء. ما عليكم الا الاشتراك وال like وال commentaire والمتابعة فقط، وشكرا على التعليقات الرائعة اللي تجوني ديما نريبوندي عليكم، وشكرا تاني les abonnés اللي جاو جداد في كل مكان. Voilà نقول لكم صحة رمضانكم. عندي ثاني قنوات محبين المكياج، محبين السفر، محبين اللغات، محبين الاخبار، راح تلقاو روابط في صندوق الوصف. نتلاقاو في فيديوهات جديدة بحول الله. Bye à la prochaine vidéo، وصحة رمضانكم.